هاي الفرصة علي، هاي الفرصة هسه خليني احكي عليه. هاي الفرصة اللي عندهم لو احنا في السابق، هاي الفرصة ثقة، راح العب بلاش برا، اروح اطور نفسي، اروح اتعلم لغة، تعرف شنو لغة؟ الان علي عدنان كم لغة يحكي؟ سؤال، انا دائما اضرب مثلا خمس لغات. خمس لغات، سمعوا، خمس لغات يتكلم. من جابه؟ قال راح لعب بالدوري الايطالي، لعب بالدوري التركي، راح بالدوري الامريكي، الان بالدوري الايراني. اروح ليش اخاف؟ والله انا اخاف الوحدة، يا وحده يعني، روح طور نفسكم، روح برا شوف العالم شو قاعد تشتغل. ال homesick. لا homesick شنو homesick؟ انت وين عايش؟ حنين الى الوطن. يا اخي هسه الوطن على راسي، اروح يا اخي اروح اطور نفسي، اروح العب ويا فرق الدوري الاوروبي، الاتحاد الاوروبي، ابطال اوروبا، اروح اشوف الناس، اروح اشوف التدريبات. تخافون من التمارين؟ تخافون الساعة 10:00 تنامون؟ ينوموكم؟ صح ولا غلط؟ انا متاكد. 10:00 تنام التزام، مو بكيفك تنام ب12 بالوحدة، لا 10:00 تنام، الصبح تقعد تمرين. من يتحمل يا لاعب؟ من هو؟ نشأت اكرم السيلو. انا نشأت لعب اوروبا، 20 شخيله لعب بالدوري الهولندي، سالوه الساعة بايش تمرن؟ يقول رحت ثاني سوى الاختبار 5 ثواني انتقل على اللاعبين باسلام الكره، اعطي الكره اسلام الكره والطباص 5 ثواني، هي لازم ثانيتين. يقول دخلوني دوره 3 شهور، من 5 ثواني ارجع بثانيتين، الكره عندي رسم 1 و2. سرعة القرار، سرعة القرار، اتخاذ القرار. يقول انا اقل من 3 شهور صرت بثانيتين وياهم. انت وين قاعد علي؟ احنا لاعبنا اللي قاعد ب 12 ب3 ماكو ايش. اشتغلوا على نفسكم. هاي القاعات، شوف اللاعب الاوروبي خلص الدوري، احنا طلعنا من موضوعنا بس هي كلها كرة قدم. خلص دوري يروح اجازه للبيت، يروح ما ادري وين، يطلع اهله، يروح المنهاج وياه. يا علي انت رحت هذا منهاجك، تجيني بالاعداد اسوي لك test اختبار 50%، 50% جوا ال 50 تتغرم، جوا ال 50 عاد تتغرم. انا ما بدي.